السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ. غادي نشوف واحد nous allons aborder واحد le sujet اللي هو ça concerne le domaine de définition. Donc le domaine de définition d'une fonction c'est une partie très importante في maths اللي هي كيعتمدوا عليها الطلبة والطالبات في l'étude ديال les fonctions ديالهم. وهاد le domaine de définition كيلقاو فيه مشاكل التلاميذ رغم ما كيعرفوش كيفاش نلقاو الدومين ديفينيسيون ديالو. شنو هو الدومين ديفينيسيون؟ الدومين دو ديفينيسيون ديال فونكسيون هو داك المجال فين معرفه الداله كما كانت العاده. حنا غادي نعرفوا انواع ديال الدالات الدوال، دونك نعرفوا كيفاش نعطاكيهم، دونك ما يبقاش عندكم مشكل ان شاء الله. دونك غادي نبداو بريميرمون بلا فونكسيون بولينوم. لا فونكسيون بولينوميال هي لي فونكسيون اللي كتكتب على هذا الشكل هذا، دونك فيها ان اكس على بويسونس ان ونتا غادي حتى ل زيرو، وداك هادو اوتوماتيكمون ما تشاور مع حتى شي واحد بعينيك مغمضين غتقول الدومين ديفينيسيون هو ا. دونك نعطيو ان اكزامبل. دونك هو دومين ديفينيسيون دونك لا فونكسيون اكس دونك هي 5 اكس على بويسونس 2 بلس 3 اكس بلس 1. دونك الدومين ديفينيسيون ديريكتومون الدومين ديفينيسيون هو ار اللي هو موان لانفيني بلس لانفيني. نعطيو ان اوتر اكزامبل. جي دو اكس هو 5 اكس دونك عندها دوغري 1 دونك سيت اون فونكسيون بولينوم الوغ لو دومين ديفينيسيون ار. دونك هذا سهل الدومين ديفينيسيون ديال بولينوم. دونك فونكسيون راسيونيل. سي كوا الفونكسيون راسيونيل؟ الفونكسيون راسيونيل هو اون فونكسيون بولينوميال على فونكسيون بولينوميال. دونك هادي سي تري فاسيل. دونك فونكسيون بولينوميال راسيونيل كنمشيو لو دينوميناتور لداك المقام. دونك هاد التحتاني كنديرو ديفيرون دو زيرو. دونك دومين ديفينيسيون quel que soit x appartient à R tel que j de x différent de 0. Alors on a un exemple. Donc f de x اللي هي 2x moins 1 هادي c'est une fonction polynôme de degré 1 وهادي x moins 1 c'est une fonction polynôme de degré 1. donc c'est une fonction rationnelle. donc علاش؟ لأنه كسر على كسر donc une fraction. donc هنا شنو غادي ندير؟ قلنا quel que soit x appartient à R tel que j de x différent de 0. donc هنا غادي نجيو غادي نقولو quel que soit x appartenant à R tel que x moins 1 différent de 0. انتاش كتكون هادي ديفيرون دو زيرو؟ وغادي نخرجو المعادلة سيتي ليكواسيون ديال هي x moins 1 نقولو إيكال زيرو باش نعرفوها فين كتسانيلا فين كتنعدم. دونك x moins 1 إيكال زيرو دونك x إيكال 1. دونك لو دومين دو ديفينيسيون سي سامبل. دونك كيل كو سوا x appartenant à R دونك x ديفيرون دو 1. دونك لو دومين دو ديفينيسيون شنو هو؟ R كاملة حيد منا هاد ليليمون هادا. مفهوم؟ غنمشيو نوطر ليكزامبل. دونك جي دو اكس اللي هي 4 موان 2 اكس على 4 موان اكس او كاري. دونك هنا دومين ديفينيسيون ديال جي اكس كيل كو سوا اكس ابارتونون ار تيل كو 4 موان اكس او كاري ديفيرون دو زيرو. دونك هنا غنديرو دي 4 موان اكس او كاري دونك ايكال زيرو. الوغ اون فا ريزودغ لو بروبليم. دونك 4 هي اكس موان هادوك سي اون دونتيتي روماركابل اللي الشكل ديال على الشكل ديال ا او كاري موان بي او كاري هي ا موان بي